السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم شي حاجة جيدة يا ربي. اليوم ان شاء الله هذا الفيديو هي هنايا نسطو، هذا غادي نحل نقسم هنايا ال col. هذا هنا عندي 8 الغراز، غادي نحيد جوج اللي غيجيو في الوسط، دائما كيبقاو جوج في الوسط، غيبقاو عندي 3 هنا و3 هنا. غادي نطلع بها حتى لهاد البلاصة هادي، نطلع حتى لهنايا بثلاث الغرزات هنا وهنا. ان شاء الله تابعوني حتى الاخير ديال الفيديو. فضلا يا اماني الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش من التعليقات ديالكم واللايكات ديالكم، واللي باقي ما اشتركش في القناة ديالي يشترك وتبعت تفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد ان شاء الله. بسم الله نبدا معكم. 1 2 3 4. نثبت الخيط ديالي في الوسط. وغادي ننزل بغرزة تاع الرنده هكا كيف تشوفوا معايا. ثلاثة الغرزات. باش ندير اللوايه بحال هادي خاصني نهز جوج غرزات ونبقى نرجع معاهم بهذا الشكل هذا. هذه غتبقى هنايا. عفوا. بسم الله نبدا معكم. عندي هنا 8، 1 2 3 4، نقسمها النص، زدت 4 3 وغادي نخدمها دابا. كي تشوفوا بقى عندي غير 3، غنبقى طالعه بهاد 3 هادو. في الاول زدت 4 ولكن غادي تبقى عندي غير 3. باش ملي نخدم هنا 3 وهنا 3 ما يجينيش هنايا مدكس، حيت باقي عندي سنينات، ما يجينيش ال col شي طرف طالع على طرف، يجيني الطرف مقادين في سطر واحد. دابا نوريكم في الاخير المرحلة. عندي هاد العوينة هادي الاخرى غادي نخدمها بغرزه الرانده. هذه المرحلة مهمة حيت بغيت ندير اللوايه ما عنديش الثوب فين غنشد، ضروري انني ندير ليها بحال السلسلة. هذه كتسمى بحال السلسلة بغرزه الرانده، ضروري منها حيت ما عنديش الثوب فين نشد الخدمة ديالي. غنبقى غادي هكا حتى نخدم واحد القياس اللي غادي يناسبني في ال col. ما غاديش ندير نفس القياس اللي عندي هنايا حيت ال col هبطه فيها 8 العيون وهنا عندي غير 3. بانت من دابا السلسلة ديالي. دابا هادي كتبقى هاد الخيط هذا غادي يبقى هو هاد البرا هنا، غادي يبقى خاص غير بسالي. كنجي هنايا كندير غرزه، كنثبت الخيط ديالي في الثوب. اول حاجة هنا كنولي نخدم جوج غرزات كيف كتشوفوا. دابا غنبقى تنخدم فيهم وما كنرجعش للثوب، كنخدم جوج غرزات ديالي وما كنرجعش للثوب. غتكون عندي هنا اللوايه صغيرة. نكمل هاد الخدمة حتى ندير نفس القياس ونرجع معكم. من بعد ما درت نفس القياس عندي هنا كيف تشوفوا، ها هو نفس العبار جوجهم. كنلوي الخيط ديال كنلوي الخدمة ديالي، كنجيبها لهنا الشكل هذا، وكنخدم هاد العوينة اللي كاينه الفوق، كنشد فيها اللوايه ديالي. نتمنى تكون الصورة واضحة. هاد الخيط هذا انا كنخدم كنزلو معايا باش يبقى عندي لتحت يتقف باش ما يتحلش ليا الخدمة ديالي من بعد. كنت تشوفوه هو معايا هنا لتحت دابا، وغادي نخدم هنايا الخدمة عادية. ودائما خاصني نحافظ على عدد الغرز اللي عندي اللي هما 3، خاص يبقاو عندي دائما نفس العدد. بعد ما خدمت اللوايه ديالي، عفوا خدمت اللوايه ديالي هنايا صغيرة على حساب المساحة اللي عندي. هنايا خدمت واحد l'espace واحد شوية عادية. هنا غادي نزوقها زوقه في هاد الوسط هادي، غنديرها هنايا ان شاء الله. هنايا غنبدا لوايه اخرى معكم. بنفس الطريقة غادي نخدم السلسلة بوسط الرنده. نكمل اللوايه ديالي ونرجع معكم. دابا غادي نخدم اللوايه ديالي. كنشد الغرزه من هنايا، كنثبت الخيط ديالي اول حاجة، ونولي نخدم هنايا جوج غرزات اللي هما هادو. ما كندورش في الثوب، كنعاود نرجع في الخدمة ديالي. هاد الفتحات العنق كتكون شوية صعيبة، كتبغي التركيز باش تجي خدمة مزيانه. وكتشبه الهبطه. المنظر ديالها زوين. وغادي مع الطوق، مع الخدمة ديال الطوق بنفس ال système، يعني اللوايه بقات في العنق، حيت كاين اللي ما كيديرهاش في العنق هكا، كاين اللي ما كيديرهاش لان فيها هكا بزاف ديال التعقيدات. ولكن بالاحسن هو انا خدمة مادام كاين اللوايه هنا، يعني خاصني نديرها هنايا باش تجي ماشية مع الهبطه. هانتوما كي تشوفوا معايا دابا اللوايه ديالي هي هذه. غادي نكمل هاد الشيء اللي بقى لي بهاد الطريقة هذه ونرجع معكم ان شاء الله. بعد ما درت فتحات ديال العنق اللي هما هادو جوج كيف تلاحظوا معايا، هما فتحات العنق.